এইভাবে মাগরিবের পাঁচ টাকাত ফরস তিন ডাকাত এবং শূন্য দুই ডাকাত নামাজ আদায় করবো ইনশাআল্লাহ আল্লাহ ফাকরবুল আলামিন আমাদের রসুন সাল্লা সাল্লামের উপর পাঁচ নামাজ ফরজ করে দিয়েছেন আর এই পাঁচ অক্ত নামাজ পুরো উন্নতি মোহাম্মদের উপর ফরজ তাই আমরাও অবশ্যই পাঁচ নামাজ জামাতের সাথে আদায় করার চেষ্টা করি ইনশাআল্লাহ মা বোনেরা যারা আছেন তারা ঘরে সময় মতো নামাজ আদায় করে নেবেন আজকের এই ভিডিওতে আপনাদেরকে শেখানোর চেষ্টা করব বা দেখানোর চেষ্টা করব

سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم علي دين الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمدا ربنا لك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجقني واعفني الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمي الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وجقني وعافني الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله هو أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله هو أكبر اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجقني وعافني الله هو أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله هو أكبر التحيات لله الصلاوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلي ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك أرحمني إنك أنت الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر استغفر الله استغفر الله استغفر الله, أستغفر الله.

سبحانك اللهم وبحمدك أتبارك اسمك أتعالى جدك ولا إله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد الله اكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمدا ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر اللهم اغفر لي وارحمني اهدني و اعفني الله أكمل سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر <applause> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس،, الناس،, الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد حمدا <مضحن> كثيرا طيبا مباركا فيه الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني وعافني الله اكبر <مضحن> ربي سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله أكبر التحية لله الصلاوات والتجبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. ولا <صفيق> يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك ارحمني إنك أنت الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر استغفر الله استغفر الله اللهم صل على وسلم تبارك تيات الجلال আমাদের মাগরিবের দুই রাকাত সুন্নাত নামাজ শেষ হলো ইনশাআল্লাহ আমরা এইভাবে মাগরিবের পাঁচ রাকাত ফরজ তিন রাকাত এবং সুন্নাত দুই রাকাত নামাজ আদায় করব ইনশাআল্লাহ আল্লাহ রাব্বুল আলামিন আমাদের ঈমান আমল নিয়ে মরা তৌফিক দান করুন সকলে বলে আমিন ভিডিওটি বেশি বেশি শেয়ার করে অন্য কোন মুসলমান মা এবং বোনদেরকে দেখার সুযোগ করে দেন এবং শেখার সুযোগ করে দেন আল্লাহ হাফেজ